هل سمعت من قبل عبارة ماذا يحدث في المخاض؟ على الرغم من أنه لا يبدو وقتا رائعا، إلا أن التبرز أثناء الولادة الطبيعية هو أمر طبيعي جدا وحتى متوقع. إليك المزيد حول موضوع الحمام الأقل متعة، ولماذا يحدث للعديد من السيدات، والطرق الممكنة لتجنبه أو عدم القلق بشأنه تماما. هل التبرز أثناء المخاض هو طبيعي؟ من الطبيعي تماما أن تتبرز المرأة أثناء المخاض، وفي الواقع تعاني منه معظم النساء. هل قلقت يوما إذا كان الأطباء يهتمون إذا كنت تتغوطين أثناء المخاض؟ إنها في الواقع واحدة من أهم مخاوف الولادة التي تأويها النساء الحوامل، لكن كوني مطمئنة إن مقدم الرعاية الصحية الخاص بك يركز فقط على طفلك الذي يأتي في الطريق ولا شيء آخر تقريبا. كل ما يهم الأطباء والممرضات حقا هو الولادة الآمنة والصحية. قد يحدث القليل من البراز أكثر من مرة، لكن كل شخص في غرفة المخاض والولادة جاهز لذلك، لأنه يحدث طوال الوقت. يتم تدريب طاقم المستشفى على تنظيف الفوضى بسرعة وكفاءة، لذلك قد لا تلاحظين ذلك الإصلاح. سوف تقوم إحدى ممرضات فريق العمل بإخراجها بعيدا دون الإعلان عن وصولها بقليل من الشاش أو منشفة نظيفة. لماذا تتغوطين أثناء المخاض؟ غالبا ما تتبرزين أثناء المخاض لعدد من الأسباب الطبيعية، وهي كالتالي: تغير الهرمونات، فبينما يستعد جسمك للولادة فإن هرموناتك في حالة تغير مستمر، ما يسبب ارتخاء في عضلات الرحم وعنق الرحم والمستقيم. يمكن أن ينتج عن ذلك بعض الإسهال قبل الولادة والتبرز أثناء المخاض. موقف الطفل: يمكن لبعض الحركات أثناء المخاض أن تحرك طفلك وتضع ضغطا إضافيا على المستقيم، خاصة إذا كان يتجه إلى أسفل لكنه يواجه الخارج نحو الأمام، يسمى الوضع الخلفي القذالي. التحمل: إن الحقيقة أن دفع الطفل للخارج يبدو وكأنه حركة أمعاء، لأن العضلات التي تستخدمها لكليهما متماثلة تماما، وبالطبع عندما تهب للأسفل فإن أي شيء في المنطقة العامة سوف يتم تخفيفه على طول الطريق. من هنا يأتي التبرز أثناء المخاض. هل يمكنك تجنب التبرز أثناء المخاض؟ مرة أخرى في اليوم كانت الممرضات تجعل النساء يفرغن أمعاءهن قبل المخاض عن طريق الحقن الشرجية، لكن اتضح أن هذه الممارسة لم تقدم أي فوائد طبية. إذا كان لديك واحد من قبل فليس من الجيد جدا الجلوس، ولحسن الحظ يدعم العلم التغيير في الممارسة، وقد وجدت مراجعة للدراسات أن الحقن الشرجية لم تقلل من معدلات الإصابة، وإن العديد من النساء لم تكن حريصة على تحملها أيضا. بالطبع يمكنك طلب حقنة شرجية عند وصولك إلى المستشفى لمحاولة منع التبرز أثناء المخاض، ويمكنك البقاء رطبة، وكذلك تناول الطعام بشكل خفيف مع اقتراب يومك على أمل تجنب حركات الأمعاء الغليظة. ولكن حتى مع هذه الجهود ضعي في اعتبارك أنه من المحتمل جدا أنك سوف تستمرين في تمرير بعض البراز عند الدفع. يحدث التعب أثناء المخاض عند العديد من النساء، مما يعني أنه ليس أمرا طبيعيا فحسب، بل إنك أيضا في صحبة جيدة جدا. أفضل نصيحة هي محاولة عدم التركيز على هذا العرض الجانبي الصغير، لأن الحدث الرئيسي هو ما يدور حوله المخاض والولادة، وهي ولادة طفلك الجميل.